لا يعني مشهور، وصل يا جمهور. لايك سريعة، فيديو فظيعة، فيلم عن بوبجي. مرحبا في قناتي. اليوم شباب راح نلعب بوبجي واعمل لايك واشترك بالقناة، وقناة اخوي ابراهيم عمران راح تكون بوصف. اشتركوا بقناتهم. وقبل ما نقطع، ويلا بينا على المقطع. اعملوا لايك واشتراك وقناة، اشتركوا بقناة، ويلا بينا نبلش. شباب قبل ما نبلش الفيديو، انا noob، لا تضحكون علي، انه انا كتير كتير ما بعرف، انا noob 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 كتير noob. يلا عادي يلا نبلش فيديو. لا تقولوا انه ثيابي هيك حلوة وثياب قوية وسلاحي مطور قوي، لا لا انا مو قوي، انا noob. يلا بس نرجع، بس نحط الطيارة نرجع لكم. okay شباب وصلنا لهون، وهذا تحديث الفينوم. شوفوا شوفوا مثال وهيك ونروح على الموت، على الموت، على القلعة، على القلعة الجديدة الموت. يلا انزل انزل انزل. يا النت الخايس، ها النت خايس كتير كتير خايس. Enemies ahead. يلا عادي عادي، ننزل هون بالموت. يلا شباب خلينا ننزل ننزل بسرعة. هلا راح اموت، انا بعرف بعرف حظي خايس. Marked a location. حددت مكان مشان يا رب اوقع هونيك. ليش هون يا ليش هون ليش هون ليش هون؟ شوف شوف النت الخايس. يلا عادي ناخذ هاد الكوكتيل. في واحد هون، في واحد. Get in the car. ناخذ كوكتيل. اضربوه اضربوه اضربوه. ليش ما انقلع؟ ليش ما انحرق؟ ليش؟ ليش؟ وين؟ Help! شوف النت الخايس، هذا ال noob قتلني النت، وما كان عندي سلاح، وليش ما مات ما بعرف ليش. طبعا عاد هلا رح ننزل مرة تانية، ننزل نفس المكان، لا هداك المكان اللي نزلنا. I need a weapon. نروح هيك ندور على سيارة لأنه ما نلحق نروح هون. في سيارة هون أعتقد هذا المكان 50 مرة جيت لهون لأنه أنا بعرف في سيارة هون. أي هاي كل مرة شكلها Marked a vehicle. نفس السيارة كل يوم. يلا عادي ناخذ هنا السيارة ونروح لهون، لكن ما فيها حدا كمان لأنه هذا بعيد عن الطيارة. Help! سيارة. أو في واحد، ما بعرف كيف قتلته، مريت من جنبه وقتلته. ندخل، شوف شوف شوف، ايوه AKM AKM. I need a weapon. ناخذ الأغراض. شوف انا بضغط الأغراض 5 مرات حتى يجيني. يلا ناخذ ال AKM. ليش اخذت هذا السلاح؟ ضغطت وياه بلا قصد. يلا ناخذ ال AKM نروح نصعد السيارة نروح هيك. لا شوف شوف ما ما شوفني شوفني. أنا بروح هيك، هي تروح هيك. شوف وين صرت. يلا عادي نرجع نرجع. يلا ارجع، ما يرجع يا أخي. أيوة. نرجع هيك وهيك ساوي اوصل على القلعة ارجع لكم. okay شباب وصلنا. يلا نوقف هون، نضغط انتقالات مشان نروح على القلعة. اوه في اثنين يحسبوني كمان. ها انا يعني هدول الثلاثة، يعني في اثنين، يعني انا يحسبوني كمان. يلا عاد نصعد نقطة صغيرة. Help! ناخد هاد بسرعة. باشون باشون، اوه باشون باشون. ناخد، انا ما بحب UMP، ما بعرف ليش كل العالم تعرف Please تلعب فيه. recall me. انا ما بعرف العب فيه. يلا عادي نروح هيك، ناخد الفشك تبع فيكتور. وفي واحد هون، في هون واحد بيطلع يجيني من فوق يغدرني، يغدر من فوق. ولا هو مو فوق. خلاص. في صديق ندخل علومي ابلع. Awesome. كمان شعار، شعار أفضل شعار. والله ناخذ Awesome. Thanks. بيتهم ذئب، ما في مساحة. ليش ما ياخذوا فشك؟ ما بعرف. ما في مساحة، ما في مساحة. شوف ما في مساحة. نفتح الشنطة باقي فيها أغراض زايدة. أيوة. خلينا number 3 يا ريكاردو. تبع اليوم فيه ناخذ كل هدول، ناخذ. Please recall me. نروح نهيل الدم، نهيل الدم. شوف نت نت خايس. بس نهيل، نطلع من القبو وهذا نفخ بالأرض. من هون، من هون، واجي من هون، ومن هون، من هون. ناخذ كل هدول. يو مصاري كتير، مصاري مصاري مصاري. أنا صرت غني غني غني. ناخذ هدول. في خبز ثلاثة. ليش ما أخذت الخبزة؟ ليش؟ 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 أو النت الخايس، النت الخايس. لازم أرجع لنفس المكان مشان ناخذ الغراض. أرجع، والله ما تجيني غصبا عنك. أنا أيوه نروح وهيك. لحد هلا قتلت ناس ثلاثة. أنا noob noob noob. اللي يصور بوبجي يقتل 50، لا يقتل 20 هيك شي. أنا قتلت بس واحد. يلا نفتح هذا الصندوق بحظ أول من يشترك بعد إبراهيم. يلا إبراهيم هلا اشترك بقناتي، بس أول واحد يشترك هاي الصندوق حظه. يلا ناخذ كل هدول، ناخذ كل هدول، ناخذ ناخذ ناخذ. هذا كويس مو كتير يعني، ما في أسلحة كويسة. عادي. كل هدول. نشوف إذا في شي. نروح ناخد DP، هذا ال DP. يلا. ايوه في عليه scope 4 كمان، وهذا في عليه scope 1. ايوه نروح. ال nade، شوف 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 ال nade، شوف انا نروح هيك يرجع. شوف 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 وين اخذني، وين ياخذني. يلا عادي. لا نطلق بلسم الذئب. نروح هيك. نطلع من هاي القلعة هيك، نروح هيك، نروح هيك هيك هيك، نروح هيك هيك نطلع. ايوه ناخد طاقة، هاي تاخد طاقة. ايوه نروح شوف شوف نيت. شنو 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 هذه المنطقة؟ شو هاي كمان؟ في علم. نروح إذا نقدر ناخذ هذا العلم. هاي شنو؟ هاي رمح شو؟ أيوة نروح هيك نيجي ناخذ، ما نقدر. ليش؟ يا عادي. ليش نتحول؟ نتحول، نتحول، ناخذ طاقة كمان، نروح هيك نسوي، نروح على البوشنك، المكان اللي مات فيه صديقنا. نروح هنيك إذا كان بقدر سفينة مشان ناخذ بتارة، ناخذ بتارة ما بعرف. بس هيك بدي لعيب، شي واحد لعيب مشان تصير اللعبة حلوة. عشان نروح شحت. ايوه هيك نسيت، مو شحت، مو شحت. نروح نروح نروح. والله شباب اشتركوا حتى نروح، اشتركوا بالقناة وانزل حط لايك واشترك بالقناة إذا ما مشترك، واشترك بقناة أخوي إبراهيم عمران كمان، هم يلعبوا ببجي هلا يصوروا. وهاي خلصت التحول، يلا عادي نروح مشي صارت قريبة هيك. ايوه نروح هيك. شباب ها أنا بعرف أنا بتعب كتير على محتواي، ويهمني اشتراكك ولايكك على الفيديو عشان نوصل بس ل1000، بس ل1000، هدفنا 1000، وبعدين راح نحدد هدف تاني، بس بدي 1000 هذا هلا. يلا خلينا نوصل. ليش ما نوصل يا أخي؟ ليش المشي بطيء كتير؟ وين صديقنا مات هلا؟ الخريطة شفته عادي. هلا راح نشوف وين. وين ما صديقنا؟ هون؟ هون؟ لا والله نروح هيك هونيك، مو هون. بلكي في بصندوق وشاشة قوية. ما في. وين مات يا أخي؟ وين مات هذا؟ وين مات هذا؟ وين مات؟ وين مات؟ شوف وين مات. ما في. وين؟ يلا هو مات. ما في عنده قوية. باقي حتى قطع. هيك ما في أي حدا يا أخي، ما في هون ولا واحد، ما في، ما في هون ولا واحد. صعد على هاد الشي، ما بعرف ليش بس هيك صعد. نروح لفوق، خلينا نمشي. نمشي نمشي، ما في أي حدا، ما في أي حدا. ما عادي نروح نحن ذاك مكان فينا نروح ليه. في شباب، أنا تحولت هون، كيف هون هون ما في حدا، وهذاك صار جديد فينا. وهذا في صندوق نفتحه. وهذا ايوه هذا الشيء. شوف شوف هاي الشيء، شوف شوف ناخده. أول شي تشوف على الطلقات، هاي الطلقات عندي مخفية عند أسمائنا، أسماء الفريق مخفية عندها. وهاي كمان راح نطيرك فوق. نضغط مرة ثانية، أيوة نروح نرجع لهذا وعاد نركب على هذا ونروح ل school. ايوه هيك هيك نروح. ارمي وين صار ما بعرف. وصلنا لل school. شوف نيت الخايس، نوت نيت الخايس. نروح على هديك اللي حددت لكم ها، بس النت خايس ما حدد. شوف وين انا، وين انا، شوف شوف. Marked a location. ايوه من جديد حدد. انسان ضغط التحديث وهو هل حدد. خلاص عادي. هذا البناية، نروح لهاي البناية، نخرج نفتح الباب، بلكي نقدر نصلح صالح هونيك جوا. ايوه نركب على الحصان. وين حصان؟ ليش ما ليش رحت؟ يلا تعال تعال تعال، ولا أدب. ما في حدا، ما نقدر. يلا عادي نترك الحصان هون ونروح، نروح لفوق. شباب شفت هون واحد كان في عنده سيارة buggy وراح هرب. كان في عنده، كان عنده ال drop، عند الإمداد الجوي drop. إيش تسوي شو؟ روح لعنده بس كان لعيبة. نروح لعنده، ما في أي حدا. ليش باقي هون وهون؟ ما في ولا واحد. يلا عادي ننزل ناخذ نشوف ايش فيه drop. ما في اي شي قوي. يلا نرجع حصان ونرجع لمكاننا، نرجع مكان. اوه ال zone، نروح لمكاننا. يا ال zone عادي، خلينا نرجع. ايوه هون هلا راح يجي zone. نروح هيك احسن شي، لكن نشوف هداك الواحد نقتله. نروح هيك zone. مش فهد، ما في طريق هون، مكان سيارة حدا. نروح هيك. أنا شفت هاي الباب هون في حدا، ما في أي حدا. نروح في drop هون. سمعت صوت طلقات هون. يلا عاد نصف هون، نصف هون، نصف هون. مو نروح هونيك. ايوه هونيك. نقفز. المهم انت تسوي. يلا عادي نصف الحصان هون ندور عليه. وينه؟ وينه ده جو drop؟ ايش سموه؟ وينه؟ ايش ما صابته ولا طلع. noob على اللوبي. مات. في واحد وراي. ناخذ غراضه كلياتهم. شوف وين هذا الجحش. أو في واحد. الثاني ضربني. نهيل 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 نهيل. لا تجي لا تجي لا تجي لا تجي. هذا. ليش ما مات؟ ليش ما مات؟ ليش ما مات؟ يلا عادي. ما في حد، ما بعرف، ما في 7 8. ما عملنا ولا مهمة. يلا عادي نطلع، نطلع نشوف نحاول هونيك. okay شباب، رحيم قال لي رح نلعبه. والله هاي بحظ اول واحد يشترك، تاني واحد يشترك بعد ابراهيم. يلا انا بعرف حظي شباب. يلا هلا رح ندخل ال room. انا بتعب كتير على محتواي. يلا وبلشنا ال room هذا. okay بلشنا ال room. ندخل بال room، ندخل بال room، ندخل بال room، ندخل بال room. Team match. Let's go. النت خايس، ما اعرف العب كمان. كيف صابني هذا؟ مسكون هون. Reloading! ما في طلقة. ايوه مات. The blue team has scored noob for the على اللوبي. first هذا ابراهيم. time. اشتركوا بقناته كمان. وين هذا؟ Reloading! Cover me! شوف انا وين وهو يضرب وين. كيف ضربني ما بعرف. يلا هلا ابلع noob على اللوب. Easy peasy. هيا نهيل نهيل. وينو هذا؟ هذا وينو؟ ما يجيني غدار، هو غدار ابراهيم غدار. وينو؟ وصل قدامي، وصل طلع. وينو هذا؟ شفته شفته شفته. Cover me! شوف وين أخذني، شوف وين أخذني. متت. يا أخي بسبب النت الخايس، على كل شي النت الخايس. ايوه هيك. وين هذا؟ هونيك. اوه اضرب اضرب اضرب، ما مات. Reloading! ليش ما مات؟ ما مات النت الخايس. شوف ضربته كل رقمه، كيف رجع بسرعة. Cover me! وين أنا؟ هو يضرب هونيك وأنا كنت هونيك وهو يضربني، يضرب هونيك وأنا كنت هونيك وما يضربني كمان. Reloading! هذا مات. No mercy! ليش ما تغير سلاح؟ ما بعرف. بس ما مات. هو يضرب هوني، يضرب الأرض، وأنا كنت خلف وراه كمان، وأنا مت. النت الخايس. أنا عادي نروح نروح هيك. Reloading! الحمد لله ضربت المرة. يلا عادي. وين؟ أنا فهمت شي من هذا النت الخايس، لازم ما توقف مكان، وإذا وقفت رح تموت. لازم ما توقف في مكان واحد، لأنه إذا وقفت هو رح يضرب راح أموت. هيك ما لازم أوقف. شوف وين ضرب، أنا وراه وهو يضرب هونيك، هيك ما راح أوقف. Cover me! Reloading! ليش نقدر كويس هيك. Cover me! Half of the match is over, and the blue team is in the lead. No mercy! ابلع noob على اللوبي، easy peasy، easy. الحمد لله. يا وصلنا 16. هاي هذا سلاح أكرهه كل هذا أقبح سلاح. إنه وقفت هون شوي يضرب هونيك وأنا راح أموت. شوف شوف ما مت. ليش؟ كويس. بالراس. شوف ضربته كل طلقات ضربته هو ما مات. انت خلاص مت مت. Reloading! ما عندي دم، ما عندي دم. شوف شوف شوف. ما مات هذا. شوف شوف، غادي نروح مرة تانية ناخد سلاح. ليش تركته؟ مرة واحدة دمي كان صار هيك. أنا عادي. لله الحمد لله، easy peasy يا عزيزي. لا noob على اللوبي. يا متت متت. Reloading. وين نقتل هذا كمان؟ اوه قتلناه. ابراهيم طلع ليش؟ لأنه النت كان خايس ونته كمان خايس. Blue team victory. Victory، ربحنا. ابراهيم noob على اللوبي، بلع noob على اللوبي. ابلع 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 noob على اللوبي. وين انا؟ ليش أنا؟ هذا حسابي كمان. وبس والله شباب، هذا كان مقطعنا اليوم. لا تنسوا like واشتركوا بالقناة وفعل جرس التنبيهات ليصلكم كل جديد. وقناة أخوي إبراهيم عمران راح تكون وصف. واشترك بقناة، و bye bye، مع السلامة، bye bye.